شوف بان نكذب عليك، راني ما درتش انا السوق، راني ما نكذب عليك، هذا وين جيت وشي وين نعرف للسوق. السوق انا هذه قال لي هو ما تقولش هو بعناها ب 120 120 فيها دلال و غطي هذاك ما يبانش. ايه هذا عاود ريقلوها. المهم الطاكسي يا خويا مليح الكساب، السوق وغالي. شوف لو جابك ربي يبعد انت الهضرة هذه باه السوق طيح، الدولة لازم لهم تجيب symbole و l'Hyundai هذيك كيف يسميوها RB، هذيك Accent RB، هادو هما اللي يطيحوا، وال JAC هذه اللي تطيح السوق. المهم هادو هما اللي يطيحوا السوق، بارصا ما يطيح لا سوق لا والو. راك تشوف فيه خرد كلهم غاليين ب 100 120، الزوالي موش قاعد يشري.